اكتشف معنى جديد للانتعاش مع تيتو، احترافية تضمن لك الراحة. تيتو لأنظمة التكييف المتطورة، اختيارك الأول للمستقبل. هل الانفرتر بيوفر كهرباء ولا لا؟ ده اللي هنعرفه في الفيديو بتاع النهارده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اهلا بيكم في قناة تيتو للتكييف. مش كل تكييف انفرتر معناه انه هيوفر لك كهرباء، وده كلام حقيقي. الانفرتر فعلا ممكن يوفر كهرباء بشكل واضح، لكن كلمة انفرتر لوحدها مش كفاية علشان تحكم ان الجهاز موفر. طيب ليه؟ تعال اقولك الموضوع من الناحية الفنية، ولكن بطريقة بسيطة جدا. النقطة الأولى، يعني إيه انفرتر؟ أول حاجة لازم نفهم الانفرتر بيعمل إيه. التكييف العادي لما بيوصل لدرجة الحرارة المطلوبة، الكمبرسور بيفصل، ولما درجة حرارة الغرفة بترتفع شوية، الكمبرسور بيشتغل تاني بكامل قدرته. لكن الانفرتر عنده ميزة مهمة جدا، إنه بيقدر يغير سرعة الكمبرسور حسب الحمل الحراري الموجود في المكان. يعني لو الغرفة محتاجة قدرة تبريد كبيرة، الكمبرسور بيرفع سرعته، ولما الغرفة تقرب من درجة الحرارة المطلوبة بيقلل سرعته ويحافظ على درجة الحرارة بدل ما يفضل يشتغل ويفصل بشكل متكرر. وده هو أساس فكرة التوفير. النقطة التانية، طيب فين المشكلة؟ المشكلة إن بعض الناس بتختصر الموضوع كله في جملة واحدة: هات انفرتر هتوفر كهرباء. والكلام ده مش دقيق طبعا، لأن استهلاك التكييف مش بيتحدد بنوع التحكم في الكمبرسور بس. في عوامل تانية مهمة جدا هي اللي تتحكم في الموضوع ده: كفاءة الكمبرسور، تصميم المبخر والمكثف كمان، مساحة المبيدات الحرارية، كفاءة المراوح داخلية وخارجية، نظام التحكم، وجودة المكونات، والأهم من ده كله الكفاءة الكلية للجهاز. يعني ممكن يكون عندك جهازين انفرتر والاتنين 1.5 حصان على سبيل المثال، لكن أداء واستهلاك كل جهاز مختلف عن التاني. النقطة الثالثة، الحصان مش مقياس للتوفير، ودي برضه نقطة مهمة جدا. لما تيجي تشتري تكييف ما تبصش على كلمة 1.5 حصان أو 2.25 حصان أو 3 حصان وتعتبر إن ده معناه إن الأجهزة متساوية. الحصان بيساعدك تعرف فئة وقدرة الجهاز، لكن مش هو المقياس الوحيد لكفاءة استهلاك الكهرباء. عشان كده لازم تبص على بيانات الكفاءة الموجودة على بطاقة الطاقة والمواصفات الفنية للجهاز. طبعا كل ما كانت كفاءة الجهاز أعلى، قدرته على إنتاج التبريد مقابل الكهرباء المستهلكة بتكون أفضل. النقطة الرابعة، مثال عملي. تعال ناخد مثال بسيط مع بعض. عندك غرفتين تقريبا نفس المساحة، واحد اشترى انفرتر لكنه اختار قدرة أقل من احتياج الغرفة، والتاني اشترى جهاز انفرتر مناسب للحمل الحراري للمكان. الأول هيقولك أنا جبت انفرتر وبرضه استهلاكي عالي، وده طبيعي جدا، لأن الجهاز لو شغال باستمرار تحت حمل حراري عالي مش هتستفيد من كامل إمكانيات التوفير بالشكل اللي انت متوقعه. وعشان كده اختيار قدرة التكييف المناسبة للمكان أهم من مجرد إنك تختار كلمة انفرتر. النقطة الخامسة، إمتى الانفرتر بيظهر تفوقه؟ الانفرتر بيظهر تفوقه بشكل أكبر خصوصا لما التكييف بيشتغل لفترات طويلة. يعني بمعنى أصح، توفير الانفرتر في كتر شغله، لأن بدل ما الكمبرسور بيشتغل بكامل قدرته وبعد كده يرجع يفصل وبعد كده يرجع يشتغل تاني، بيقدر يقلل سرعته ويحافظ على درجة الحرارة المطلوبة، وده بيساعد على تقليل استهلاك الطاقة وتحسين ثبات درجة الحرارة خصوصا في ظروف التشغيل المناسبة. لكن لو انت بتشغل التكييف ساعة واحدة وتقفله، طبيعي ان فرق التوفير المتوقع من الانفرتر ما يبقاش بنفس القوة اللي هتشوفها مع تشغيل طويل ومستمر. سادس نقطة معانا، وهي أهم غلطة عند شراء التكييف. وأنا هنا بقول لكل عميل ما تشتريش التكييف من كلمة انفرتر بس، اسأل عن قدرة التبريد الفعلية
واسأل عن كفاءة الطاقة واستهلاك الكهرباء، نطاق تشغيل الكمبرسور، وجودة المكونات. والأهم من ده كله، هل الجهاز مناسب للحمل الحراري ومساحة المكان ولا لأ؟ لأن الجهاز الممتاز لو قدرته مش مناسبة للمكان مش هيحقق لك الأداء اللي انت منتظره. الرسالة الأساسية من الموضوع بقى، هل الانفرتر بيوفر كهرباء؟ بيوفر كهرباء وممكن يوفر بشكل واضح، لكن هل كل انفرتر موفر بنفس الدرجة؟ طبعا لا. التوفير الحقيقي نتيجة مجموعة عوامل، وهي كفاءة الجهاز، واختيار القدرة المناسبة، وظروف التشغيل، ومدة التشغيل، والحمل الحراري للمكان. وعشان كده لما حد يقولك أي انفرتر أوفر من أي تكييف عادي، قوله مش بالضرورة. قارن الكفاءة والأداء وظروف التشغيل الأول. ولو عايز تعرف ازاي تقرأ بطاقة كفاءة الطاقة وتعرف من الأرقام مين التكييف الأوفر فعلا، حتى لو الشركة بتقولك إنه انفرتر، اكتب لي في التعليقات وأنا هجاوبك على كل حاجة. أتمنى أن حضراتكم تكونوا استفدتوا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.